السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بإذن الله بغيت نشارك معكم أحبتي طرق رائعة جدا جدا لتصبير السلاوي وكذلك اللوبيا الخضراء أو الفاصوليا. إذا بهذه الطريقة إن شاء الله غادي يبقى معنا مدة طويلة، تقدروا تخليوه حتى عام كامل وأكثر، وممكن تحتفظوا به بدون ثلاجة وبدون مجمد بطريقة صحية سهلة ورائعة جدا. إذا أحبتي كيف كتعرفوا السلاوي من بين الخضر المفيدة جدا للصحة والخضر الزوينه واللي كتجي في المذاق ديالها وفي الطعم لذيذه. بزاف الناس كيعشقوها، ولكن للاسف ما كيكونش على طول السنه، يعني عنده غير الموسم ديالو. هو صراحه من الافضل نستهلكوا الخضروات طازجه، ولكن ما فيها باس مره نعلبوا الخضر يعني بطريقه صحيه باش فاش نحتاجوها ولا نتشهاوها نطبخوها. اذا ان شاء الله اليوم تبعوا معايا الطريقه، راها زوينه وناجحه 100%. هنا خديت السلاوي كيف شفتوا معايا وقطعته الى قطع، بعدا حيت له القشره، قشرته وغسلته مزيان ونشفته. لابد من هذه الخطوه التنشيف، يعني ما تبقى فيه حتى قطره الماء. من بعد ما نشفته نشفو في ورق المطبخ ولا في شي منديل نظيف. بديت كنقطعو هكذا بالطول، يعني كنقطعو، نحاول ما امكن يكون رقيق في التقطيع ونخليوه بالشكل اللي بغيتو، يعني خليته طويل ولكن رقيق في السمك ديالو. من بعد عندي هنا اللوبيا حتى هي غادي نرقدها، وعندي اشنو غادي نحتاجو في الترقيد او في التعليب. غادي نحتاجو شويه الملح، القليل من الملح، وليمونه حامضه. اذا هنا عندي هاد القريعات او هاد الزجاجات راها نقيه ومعقمه، يعني كنغسلها بالماء الطايب الماء الغليان. ومن بعد كنبداو بالتعليب. كناخذوا هاد السلاوي من بعد ما نظفتو كيف شفتو، نشفتو وقطعتو، كنرتبو بحال هكذا. كنحاول ما امكن يكونوا متقاربين لبعضهم باش ما يخليوش منفذ الهواء، وباش القنينه ديالنا تهز لينا كميه كبيره، يعني ضروري من الترتيب. من بعد ما كنرتب كنستمر هكذا حتى كنملا القنينات. هاد الكميه اللي عندي هنا غادي تعمر لي 2 قريعات. اذا هنا ما كانش عندي سلاوي كتير، بغيت غير نوريكم الطريقه لانني كنديرها وكيبقى عندي زوين بزاف. وهنا كنت شريته طيبت منه، يعني تقريبا عندي هنا غير شي كيلوغرام. القريعات راهم كبار، يعني غير 2 قريعات راهم هزوا لي الكميه اللي عندي كامله. ونصيحه ملي تكونوا كتشريو السلاوي حاولوا ما امكن تشريو هذاك اللي كيكون رقيق شويه ويكون خضر، هو اللي كيكون طري وزوين وكيطيب بسرعه، ماشي هذاك اللي كيكون كبير في الحجم ديالو كيكون مايل لونه للصفوره. هذاك كيكون ثقيل في الطياب، يعني كيكون كيشد مده في الطياب. من بعد ما درت الماء درت فيه ملعقه كبيره ديال الملح وخلطتها، خويتهم فوق القراعي ودرت كل وحده فيها عصير الليمون، واحد الملعقه تقريبا في كل القرعه. كيف شفتوا معايا راه كنعمرهم حتى الفوق، يعني حتى كيغطي الخضر اللي عندي. اذا خديت هنا واحد 2 اطرو ديال الماء، 2 لتر ديال الماء، درت فيهم ملعقه كبيره ديال الملح وخلطت كيف شفتوا. ومن بعد فرغتهم في القراعين بعد ما درت فيهم الخضر. من بعد اخر شيء قبل ما نسدهم درت عصير الليمون او عصير الحامض ملعقه صغيره، ثم غطيتهم. وباش نتاكد انهم مغطين مزيان والاغلاق ديالهم محكم كندير ورق الزبده. من الافضل نديروا ورق الزبده باش نتاكدوا ان الهواء ما غاديش يتسرب ليهم، وانهم ما غاديش يطرطقوا لينا في طنجره الضغط، يعني غادي يبقاو كيف ما هما مهما طيبتوهم مهما خليتوهم فوق النار. اذا ها انت كيف شفتوا معايا، ها انتم كيف كتشوفوا درت ورق الزبده عاد سديت. هنا نمروا اللوبيا نفس الطريقه حتى هي، ها انتم كتشوفوا نفس الطريقه رتبتها حتى هي في القنينات وخويت عليهم الماء المملح. هنا ما كفانيش، انا عاود زدت واحد جهد نص لترو، زدت فيه واحد المعلقه صغيره د الملح وخلطت وعمرت. ها انتم كتشوفوا معايا حتى كيبان لكم ان اللوبيا تغطات بالماء المملح. وما بقى لي الان الا انني نزيد القطرات ديال الحامض. من بعد ما زدتهم درت ورق الزبده بحال كيف درت مع السلاوي وسديت هاد القنينات ديالي.
دابا غادي نجيبو طنجره الضغط او الكوكوط وغادي نرتبوهم فيها كما هي خاويه، ما كندير فيها حتى حاجه. كنرتبهم هكذا وكنجيب الماء كنفرغ الكميه الكافيه حتى كيوصل النصف ديالهم واكثر، يعني حتى كيتجاوز النص ديال القنينات حتى كيبان لك انهم واصل تقرب الفوق ديالهم. هانتو كيف شفتوا معايا هذا القياس. ومن بعد غادي نسد الكوكوط، ندير الصفاره ونحطها فوق البوطه. النار في الاول غادي نخليها مجهده حتى نسمع الصفاره كتصفر، صفاره الكوكوط. عاد غادي نحيد نقص العافيه ونخليها نصف ساعه بالضبط. اذا هانتوما تبعوا معايا بالضبط. حطيت الكوكوط فوق النار والنار مجهده حتى سمعت الصفاره كتصفر، عاد نقصت عليها النار وخليتها على نار مهيله نصف ساعه بالضبط حسبت ليها. من بعد طفيت عليها النار وخليتها حتى بردات، ما حليتها ما والو. هانتو كتشوفوا كنهز القراعي بيديا باردين، يعني كتخليوها ممكن توجدوا في الليل وتخليوها حتى للصباح، ممكن توجدوها في الصباح تخليوها حتى العشيه. من الافضل تخليوها في كوكوط حتى كتبرد. اذا هكذا ملي كتهزوها، انا كنهز دابا كنمسحهم من الماء اللي فيهم. هانتوما كتشوفوا معايا كيجيو رائعين غزالين وسريعين حتى في الطياب، زوينين، كيبقاو عندكم غير في خزانات المطبخ، كنحتفظ بهم مده طويله كيبقاو كيف ما هما. كنت حطيت لكم قبل واحد الفيديو على الخرشوف حتى هو كيفاش كنصبرو، كيبقى رائع وبزاف البنات جربوه وكتبوا لي في التعليقات ان الطريقه روعه وانها صدقات لهم. حتى هذه ان شاء الله اكيد اللي جربها غادي يرجع ويكتب لي في التعليقات انها طريقه ناجحه 100% وانها صدقات لكم. اذا كيف كتشوفوا كنقلب القنينات واحد شويه باش كيخرج منهم الهواء الا كان فيهم هكذا، باش كيبقاو معايا مده طويله. صافي من بعد كنعاود ردهم لوضعهم الطبيعي وكنحطهم في الخزانات ديال المطبخ، كيبقاو فيه المده اللي بغيتو. غير هي ملي تحلوا شي قرعه من هادو، يعني ان كيوصل لها الهواء ما بقاش صالحه على اننا نحتفظوا بها، غير كنحلوها كتولي ضروري ما نحطوها في الثلاجه وكتبقى صالحه فقط مده يومين او 3 ايام. اما الا ما حليتوهاش وبقات كيف خرجتوها من الكوكوط ممكن تحتفظ بها حتى عام كامل ابدا ما جرى لها حتى حاجه، تلقاها كيف حطيتيها زوينه طريه ومحتفظه بالخصائص الغذائيه ديالها. اذا احبتي هذه هي الطرق اللي بغيت نشارك معكم لتصبير السلاوي واللوبيا الخضراء او الفاصوليا. نتمنى ان شاء الله تكون عجباتكم طريقتي وتكونوا استفدتوا من فيديو اليوم وخديتوا معايا فكره كيفاش ممكن نحتفظوا بالسلاوي. الا عجباتكم الطريقه وعجبكم الفيديو ما تنسوش تخليوا لي لايك باش تطلعوا ان شاء الله الفيديو، وتدعموني في هذه القناه باش تشجعوني على تقديم المزيد باذن الله. وشكرا جزيلا لمتابعتكم ولوفائكم. دمتم في امان الله والسلام عليكم.